والله. نعم اختي. بغيت نعتذر منك على قبيلة وصافي. علاش تعتذري؟ والله زعما راك عزيز علينا، كنتفرجوا صافي كنبقاو نموتوا بالضحك، هذا هو اللي كاين، ماشي زعما كتفلاو ولا شي حاجه. انت بغيتي تتزوجي ولا لا؟ انا ما انا فاش نتزوج. واش غتبقاي تضحكي حياتك كاملة؟ خصك تزوجي. لا، باقا صغيره. شحال في عمرك؟ اميره اجا، نعم، 22 عام. 22 عام، باقا صغيره. باقا صغيره، يعني كاين ما يدار، باقي ما يدار. باقي باغيتي تفروحي شويه؟ لا، ماشي نتروح. شنو؟ اتدوي. لا، انا رفقي. ها انت حلال، قولي حلال حلال. دابا اجي نقول لك رفقي، دابا نهضر بالحق، اما حسن نضحك ولا نبقى مغوبشه؟ لا، ضحكي، ولكن دابا بحال مثلا انا داير برنامج وانت طالعه لي وسط البرنامج وكتضحكي، يعني شنو دابا؟ ما احترمتيني. لا بالعكس، انا فاش طلعت قلت لك كنعتذر، هذا هو، الا احترمتك لا واش زعما. هيا الله يرضي عليك، لا عجبتيني في هذه هذا هو القضيه. اللي كاين. هضرتي، الله يجازيك بخير، بارك الله فيك. هذا هو اللي كاين، الله يسهلك. لا، طلعتي بنت الناس، طلعتي بنت الناس، بارك الله عليك. لا كبر بك، انت راك عزيز علينا، كنبقاو نتفرجوا نضحكوا، ما نكذبوش على الله. اشنو كديري في حياتك؟